من قلب المغرب، الكورة بتوحد القارة كلها. أفريقيا 2025 بطولة تاريخية بتجمع أقوى منتخبات القارة، منافسة، حماس، ولحظات ما بتتنسيش. كرة على السريع من قلب أفريقيا مع شادي الخولي وأحمد بحيري. أهلا بيكم، أنا شادي الخولي ومعاكم أنا والكابتن أحمد بحيري المحلل الكروي في تحليل كرة على السريع من قلب أفريقيا. أحمد، فوز مهم لمنتخب مصر في افتتاح أفريقيا، وكان الماتش صعب للغاية. منتخب زيمبابوي استغل الأخطاء الدفاعية الموجودة في منتخب مصر. تحليلك ورأيك إيه في المباراة النهاردة؟ مساء الخير عليكم. اهلا بيك يا شادي، وتحياتي لفريق العمل كله. طبعا يعني يوم جميل في الكره المصريه، فوز مهم جدا النهارده نبدا بيه بطوله كاس الافريقيه 2025 في المغرب. والحقيقه يعني مباراه كانت عصيبه جدا. المنتخب، انا رايي ان الفريق النهارده الحمد لله يعني عبرنا عقبه، برغم ان هو كان ماتش يعتبر اسهل مباراه في المجموعه، لكن بصراحه منتخب مصر كان قاب قوسين او ادنى من هو يتعادل ويفقد نقطتين ثمينتين مع فرقه ضعيفه، المفروض ان هي اضعف فرقه المجموعه، بس بصراحه زي ما قدمت مباراه دفاعيه بحته بشكل قوي جدا. وطبعا منتخب مصر ساعدها جدا بالفرص الكتير جدا اللي ضيعناها. احنا الاحصائيات بتقول ان احنا استحوذنا 77% وسددنا 34 كوره على المرمى، طبعا ده رقم مهول جدا. تخيل الرقم اللي احنا بنتكلم فيه يا شادي. فاعتقد ان يعني الحمد لله ان احنا قدرنا نكسب بفضل يعني الثنائي الدوري الانجليزي مرموش ومحمد صلاح. ربنا يوفقهم كمان في اللي جاي باذن الله. بس طبعا يعني الاجوان كلها جت بمهارات فرديه. اتمنى ان المباراه القادمه طبعا كانت محتمله تدرك الاخطاء اللي حصلت في النهارده. في اخطاء كتير حصلت في التشكيل في بدايه المباراه. خروج امام عاشور بدري جدا ما كانش مفهوم. يمكن انا كنت بفضل انه يخرج حمدي فتحي، وان كان هو كابتن حسام يعني فضل يبقى على حمدي فتحي علشان يبقى دايما رماد ميزان في نص الملعب بجانب اللعيبه اللي بتهاجم كتير. زيزو ما كانش موفق النهارده لما نزل. محمد حمدي ما زال انا شايفه يعني مش افضل من فتوح في الباك الشمال. المفروض ان فتوح يعني من وجهه نظري برضه كابتن حسام ادرى مننا ان هو اللي يبدا المباراه. مصطفى محمد لازم يبدا المباراه، حتى النهارده ما كانش في احسن حالاته، بس لما نزل برضه مهاجم صريح ممكن يخلص اي كوره. طبعا مرموش كان نجم المباراه الاول والاخير، يعني ما فيش شك في كده. بصراحه ما كانش برضه في الفورمه، بس ربنا كرمه في الاخر بالخبره قدر يخلص لنا المباراه ديت. فاعتقد فوز مهم وخطوه كويسه جدا نبدا بيها البطوله باذن الله. فمبروك لمصر، الحمد لله رب العالمين. أحمد، شايف مين في رأيك أبرز لاعب في المباراة النهاردة؟ يمكن اشيل النهارده اهم لاعب في منتخب مصر كان عمر مرموش، لانه عمل بصراحه مباراه كبيره جدا. الراجل ما بخلش باي مجهود ولا نقطه عرق. الراجل اتحرك في كل ارجاء الملعب. بصراحه اثبت بما لا يدع مجال للشك انه فعلا اهم لاعب مصري بعد محمد صلاح، وهو الخليفه الشرعي للعيبه المصريين والتالق بتاعهم الكبير جدا في خارج مصر. يمكن النهارده برده كان في لعيبه تانيين متميزين جدا. انا شايف ان ابراهيم حسام مجيد رغم الخطا بتاع الجون اللي دخل فينا لكن كان من اللعيبه الجيده. شايف مروان عطية بصراحة عمل مجهود كبير في نص الملعب، لكن يبقى عمر مرموش هو نجم من كبير جدا في هذه المباراة. أحمد، رأيك إيه في أداء الكابتن حسام حسن من خلال إدارته للمباراة؟ هل أدارها بكفاءة عالية ولا لأ؟ خاصة إن إحنا كنا بنلاعب فريق زي فريق زيمبابوي، مش هنقول إنه فريق ضعيف ولكنه فريق متوسط. يمكن كابتن حسام النهارده لما تيجي تشوف المباراة، يعني الشوط الأولاني ما كانش أحسن حاجة، كان في بعض الأخطاء التكتيكية في المباراة. أولا طبعا بدأ المباراة بخطأ تكتيكي بعدم اللعب براس حربة صريح اللي هو محمد صلاح، والحقيقه تريزيجيه كان غير موفق تماما. يعني لو كان يعني مصطفى محمد ما بداش المباراه قصدي، وكان تريزيجيه غير موفق تماما. فطبعا تريزيجيه مع الوقت طبعا نتيجه ان هو كان غير موفق اضطر ان هو يغيره بعد كده. وطبعا تغيير برضه امام عاشور ما كانتش مفهومه اطلاقا. يعني كل الناس قالت لك مصطفى محمد لازم ينزل طبعا، لكن انت ليه طلعت امام عاشور؟ ليه ما حافظتش عليه ان هو يكمل، وخصوصا ان هو لسه راجع من اصابه طويله واحنا بنحاول نديله الثقه مره ثانيه. فانا اعتقد ان كان في بعض الاخطاء من كابتن حسام حسن في الشوط الاولاني. هو تدارك الامور في الاخر وحب يلعب كره هجوميه بحته، وانا شايف اللعيبه بصراحه بذلت جهد كبير جدا جدا عشان تعوض الفروقات التكتيكيه اللي كان فيها نواقص. اتمنى كابتن حسام يتدارك الامور في المباريات القادمه، لان الدفاع المصري يعني في مشكله كبيره جدا. عندنا مشكله في ان احنا نعمل تفنيش وانهاء للفرص قدام المرمى وقدام فرق كبيره. ما ينفعش تضيع الكم فرص ده كله، وفي نفس الوقت دفاعك ما ينفعش يبقى بالسوء اللي شفناه النهارده قدام فرقه يعتبر مستوى متوسط زي زيمبابوي. شايف فرص مصر ايه في المجموعة بعد الماتش ده؟ انا شايف ان الفرص ان شاء الله، يعني الفوز ده طبعا هيدينا دفعه قويه للامام. احنا دلوقتي الحمد لله 3 نقط، جنوب افريقيا عندها 3 نقط، انجولا الماتش الجاي هتلعب مع زيمبابوي ماتش هما الاثنين عندهم 0 نقاط.
عندنا ماتش مع جنوب افريقيا، ماتش صعب جدا يوم الجمعه الجايه، ماتش مصيري على قمه المجموعه هيحسم مصيرنا اذا كنا هنحسم الصعود ان شاء الله المباراه القادمه، ولا هنأجل الصعود للمباراه الثالثه امام الفريق الانجولي اللي بالمناسبه فريق قوي جدا، عنده لعيبه كويسين جدا، على راسهم اللعيب المخضرم نجم الاتحاد مابولولو السابق. فانا اعتقد ان كابتن حسام ماتش جنوب افريقيا هيبقى ده اختبار حقيقي لقدرات كابتن حسام ولاعيبه منتخب مصر في اللعب تحت ضغوط مع فرقه كبيره. جنوب افريقيا عندهم مدرسه كوره، بيلعبوا كوره حلوه، كوره سهله، ممكن يتعبونا جدا، ولنا معاهم ذكريات سيئه في 2019 لما خرجونا هنا في مصر. فاتمنى ان شاء الله كابتن حسام النهارده ما يحصلش نفس الاخطاء الدفاعيه اللي حصلت، ما يحصلش نفس الاستهتار الهجومي وعدم السيطره على نص الملعب والعشوائيه في اللعب اللي كانت في الشوط الاولاني. باذن الله يبقى مصر ان شاء الله عندها فرصه كويسه ونصعد كاول مجموعه، وده من مصلحتنا، لان احنا لو صعدنا من اول مجموعه يا شادي ان شاء الله هنكمل في نفس الملعب في نفس المدينه اغادير لحد دور الثمانيه. احمد، في رايك شايف ان كابتن حسام حسن اجاد في اختياراته للعيبه في ضمهم للمنتخب، ولا كان في لعيبه كان المفروض يضمهم للمنتخب؟ يمكن والله يا شادي انا حاسس ان كان في لعيبه يعني كان لازم كابتن حسام يعني ياخدها. يعني انا شايف مثلا لعيب زي مروان حمدي مثلا، مهاجم هجام ومهاجم قوي ونضج جدا عن ايام ما كان موجود مع كيروش من 3 4 سنين. اعتقد كابتن يعني مروان حمدي كان هيفرق جدا مع منتخب مصر في البطوله ديت. اعتقد كمان اكرم توفيق، بصراحه اكرم توفيق كان هينفع جدا معانا في البطوله، وكان ممكن جدا جدا يفيدنا جدا في الباك اليمين. محمد هاني بيحاول وبيجتهد، لكن للاسف محمد هاني عنده مشكله جدا يعني في الرفعات وفي استلام الكوره في هجمات كتير جدا بتبوظ. اتمنى ان طبعا خلاص الاختيارات تمت وكابتن حسام اكيد ادرى بيها، بس احنا يهمنا الفتره الجايه ان شاء الله ان لما يبقى في اختيارات قبل بطوله كبيره يبقى عندنا فرايتي نختار ناس كتير. واحنا كان عندنا منتخب المصري الثاني مع الكابتن حلمي طولان في كاس العرب، كان في لعيبه مش وحشه، وابرزهم انا في رايي اكرم توفيق ومروان حمدي، كان هيفرق معانا جدا في الهجوم مع مصطفى محمد قدام لو احتاجناه يعني. لكن ان شاء الله القادم احسن باذن الله. احمد، قول لي رايك وانطباعك عن البطوله ككل في اليومين اللي فاتوا، وعن التنظيم الرائع اللي احنا شفناه كلنا بصراحه يعني. يمكن البطوله في اليومين اللي فاتوا احنا شفنا المغرب غلبت جزر القمر 2-1، وشفنا زامبيا تعادلت 1-1 مع مالي، وشفنا انجولا اتغلبت من جنوب افريقيا 2-1، ومصر الحمد لله ربنا كرمها وعملت ريمونتادا وعادت في مباراه زيمبابوي. انا اعتقد ان البطوله حتى الان لسه مش هتبوح بكامل اسرارها، ولكن نقدر نقول منتخب مصر لسه طبعا ما قدمش اوراق اعتماده برغم الفوز دوت. احنا لعبنا كويس لكن مش ما اقدرش اقول ان احنا بقينا فريق ثابت على ارض صلبه ان احنا ممكن ناخد البطوله. فريق مغربي برغم الفوز وبرده لكن عانى كتير جدا في المباراه الافتتاحيه قدام جزر القمر. اعتقد برضو فريق الجنوب افريقي بيلعب كره جيده، بس يعني ممكن يمشي لمسافه بعيده في البطوله، بس برضو مش هو الفريق المرشح. ودايما كاس افريقيا يا جماعه عودتنا ان البطل بيخرج من رحم البطوله، فهو في وسط البطوله هتلاقي فيه فريق فجاه برز كده وانتفض، وهو اللي هيقدر يكمل مشواره للنهايه ويحسم البطوله باذن الله. بالنسبه للتنظيم طبعا المنتخب المغربي او الدوله المغربيه بتعمل بصراحه ابداع، وانا شايف ان احنا يعني مصر هنستفيد من التجربه بتاعت المغرب دي ان شاء الله في تنظيم برضو احداث يعني مقبله، لان مصر الحمد لله متميزه طول عمرها. فلما نلاقي كمان المغرب دوله عربيه شقيقه وقبلها قطر في كاس العرب وكاس العالم بتعمل نفس التنظيم العظيم ده، فاحنا لازم نكون فخورين كعرب جدا بالتطور اللي وصلت له الدول العربيه الحمد لله رب العالمين. شكرا يا كابتن احمد. قول رايك في الكومنتات، شايف الاداء ازاي ومين نجم الماتش؟ وكمان قولي توقعاتك في المباراه اللي جايه، وتفتكر الماتش اللي جاي مع جنوب افريقيا هيكون كام؟ عايز اقول ان الشغل ده ما بيكملش من غير اللي ورا الكاميرا، دينا صلاح، شكرا ليكي. ودي كانت كرة على السريع من قلب افريقيا مع شادي الخولي واحمد بحيري.